عسلامة، مرحبا بكم في مشروع ينجح. اليوم باش نحكيو على الخدامة، كيفاش تركروتي الخدامة نتاعك وعلى اساس شنو تركروتي الخدامة نتاعك وكيفاش تجاريهم. انا وليد الميلي وباش نحاول ننجحوا مشروعنا مع بعضنا. اليوم باش نحكيو على الخدامة. الخدامة واحد ما يعطيهاش importance الحكاية. انا بيدي كي حليت restaurant ولا مشروعين اخرين معناتها نتاع اوريدو نتاع حكايات اخرين، ما كنتش عاطي importance، لانه الخدام اني كي باش نركروتيه على اساس شنو؟ كنت نركروتي على اساس ال performance، CV، وين خدم، درا شنو، درا شنو. alors فما برشا حكايات اللي هما عندهم importance كبيرة اكثر من ال CV واكثر من الخبرة واكثر من اي حاجة اخرى. على خاطر الخبرة راهو ينجم ياخذها بحذاك، الخدمة تنجم تجيب حذاك، والخدمة تنجم تجيب بالتحفيز، وهذا الكل راهو ماهوش من لا شيء. لازمك كي تاخذ الخدام تاعك وكي يجيك عبد باش انه هو باش يخدم معاك، que ce soit في restaurant، que ce soit في كافيتيريا، que ce soit حتى انت cabinet معناتها اللي عندك معناتها اللي باش تركريتي سكرتير ولا حاجة. انا قبل كنت في restaurant من الاول كنت ناخذ كيما قلت لك على الكفاءة، من بعد وليت ريكروتي نفس المؤمنة قبل الكفاءة. بالنسبة لي أنا عبد اللي هو مستعد باش يضحي معك، عبد اللي هو ماهوش معمل باش أنه هو يبدأ نرفوزي، وعبد اللي أنه هو معمل باش أنه هو يصبر معاك، وإلا عبد اللي أنه هو معمل باش يعطيك 200% كي يلقاك أنت عاطي 300%. خاطر فما عباد تعطيهم ما يعطيكش، mais أنت كي تبدأ عبد تعطيه ويعطيك من عنده ويعطيك في الخدمة نتاعو، هذوكم أعز عباد. بالحق عمل من قبل كنت معناتها اللي بالحق ما نغزرش للحكايه هذه، mais من بعد في ال recrutement ولات اول حاجة وقت اللي تجيب تكريتي عبد هي انه يبدا عبد نفس مؤمن. على خاطر من بعد راهم كي يبداو عندك برشا خدامه، عندك خدامه نتاع الصباح، خدامه نتاع الليل، équipe تاع الصباح، équipe تاع الليل، فما برشا خدمة ما بيناتهم اللي انت كعبد معناتها اللي مواطن عادي ماكش باش تفهمها، mais هما ما بينات بعضهم يفهموا. على خاطر نتاع الصباح يعمل mise en place للسيد نتاع الليل، خاطر ما عندوش برشا خدمة، donc ce qui fait يحضر الخدمة نتاع السيد بالليل، هي الخدمة نتاعو كلها بالليل. donc ce qui fait فما ما بيناتهم une communication، فما واحد اللي يخلي باياس نظيف، والاخر يخلي باياس مسخ، والاخر معناتها اللي يعدي الخدمة للاخر. donc هذا كله انت تفيق به بشوية بشوية، راه معناتها اللي تو بالممارسة كي تحل restaurant تنجم تفهم. mais علاش قلت لك انا كي يبدا عبد نفس مؤمنة اللي هو معناتها تنجم تقول اللي انت تنجم تتعمل عليه، عبد اللي هو يحب خدمته، هذه كله تشوفه في النظافة، et surtout النظافة، النظافة قبل كل شيء. ومن بعد في المفاهمه مع الاخرين، في المفاهمه مع الاخرين كيفاش هو بالحق باش يخلي بلاصتو معناتها العبد الاخر باش يخلي بلاصتو نظيفة، باش يخلي matériel و نظيف، وباش يخلي حتى فما تحضير خدمة يصير ما بيناتهم هاك الخدامة هذوك. donc ديما نقول لكم ردوا بالكم في الحكاية انه هو كي تاخذ عبد مش فايده انه خدم في اوتيل فلاني ولا خدم في restaurant فلاني ولا في القهوة فلانيه ولا في اي حاجة، لازمك تاخذه زاده لانه هو مع انه efficace تنجم تاخذه لانه هو زاد نفس مؤمن، لانه هو باش يتفاهم مع العباد الاخرين. على خاطر راهو هذا الكل الخدمة راهو كي تبدا مش ماشية، على خاطر فما عباد اللي هما معناتها اللي قاعدين يمقصوا في بعضهم، الخدامة قاعدة معناتها مش متفاهمين كل شيء، ال client يفيق بها الحكاية ذي، que ce soit يسمع الصياح ما بيناتهم في الكوجينه، que ce soit معناتها يفيق لانه فما عبد خلى حكاية العبد والا عبد حب يكعبرها العبد ولا واحد كل شيء، هذا كله راهو يفيقوا بها. mais انت ديما حاول انك تجيري l'équipe نتاعك وانك توريهم لانه حتى شيء ما هو فايتك، لازمك تعس. راهو معناتها مش الخدمة نتاع restaurant ماهيش انك تمشي تقعد على الكاس والا انك تمشي تقعد معناتها زعما تشوف الكليونات وتضحك معاهم كل شيء، c'est pas ça. هو لازمك تشوف وتثبت في كل شيء وفي كل شقيقه ورقيقه. على خاطر راهو اذا كان معناتها اللي تسيب الماء على البطيخ راهو مشيت وباش ياكلوك ماكله. donc لازمك تشوف معناتها تتبع معاهم وتشوف معاهم وتشوف ال qualité نتاع كل شيء. كل يوم مثلا عندك pizzaiolo كل يوم يعجن لك، كل يوم تثبت معاها ال pâte هذيك جات باهيه ولا لا. كل يوم معناتها ما راهم ما تفلت حتى شيء، راهو خاطر كان باش يغلط غلطه راهو مش باش يقول لك راني غلطت الا ما انت باش تفيق بها الغلطة هذيك. donc ردوا بالكم، ديما نقول لكم اذا كان باش تاخذوا عبد حاولوا تشوفوا نفس مؤمنة، ومن بعد شوف الخدمة، الخدمة تجيك. اذا كان هو السيد معناتها اللي يخدم على روحه وكل شيء تو يتحسن بشوي بشوي بشوي. mais بالحق راهو ديما ناكد لكم اللي انه فما عباد بداوا معايا دخلوا معناتها comptoiriste. ومن بعد في الاخر خرجوا pizzaïolo ماهمش normal، ويدور في بيتزا rapidement ويعمل في des pâtes طيارة وكل شيء. علاش؟ خاطر هو تغرم بالخدمه، على خاطر هو حب خدمته بحذاه. هذا اذا كان يبدا عبد مرتاح راهو يعطيك. اذا كان انت تخلصوا في فلوسه في وقتها، اذا كان انت تعطيه ال plus، اذا كان نهار مشيت بالقدا، معناتها اللي بالحق هذه ياسر مهمه. اذا كان نهار الخدمة مشيت بالقدا بالقدا، شنو اللي فيها تعطي 20 هذا، 20 هذا، 20 هذا؟ تحاول انك انت تقول لهم merci، merci اللي وقفتوا معايا، ميرسي اللي تعبتوا بالزايد، ميرسي لانكم معناتها اللي قاعدين تعطيوا من عندكم، ميرسي لانه نجحتوا هاك الليلة هذيك. على خاطر هم يراو به. فما bon اقلية لانه ما يراوش به، mais انا نشوف لانه اذا كان عبد يحب خدمته وهو معمل باش يطول معاك، راهو vraiment باش يقف بحذاك بالقدا بالقدا. donc voilà، donc كانت هذه الحلقة نتاع اليوم على الخدامه. اذا كان باش تركريتوا خدامه، ديما ركزوا على نفس مؤمنة من الاول ومن بعد الخدمه. donc شوفوا شكون حتى يبدا معدل بين الحكاية هذه. voilà، كانت هذه حلقة اليوم، ونتقابلوا في الحلقة الجاية ان شاء الله. تشاو تشاو.